شلونكم شباب؟ رجعنا لكم مقطع جديد. اللي شاهد المقطع يضغط لايك، اشترك بالقناة، ما تخسر شي شباب. طبعا احنا يوميا نراويكم الحمر. شو نسوي؟ غير فعناها هالديشة خرب يومها، غير انباعت خرب. طبعا ندمت هواي، شف بأذن هيج لو بايعها بنهاية الموسم خرب جدها. طبعا هاي الحمر ميتة من الجوع بقى. كلهن ميتات من الجوع. يعني هسه عندنا استعداد يجي يوقفن على راسي، وواحد يوقف على كتفي، او اللقط معزل ما ادري شو وقت حيفتح، ما ادري هذا شو وقت يفتح، ما ادري. من تريده جيب لقط كل ما تروح له معزل، من تريد ما تريد لقط شو وقت ما تروح له مفتح. لو تروح له ب12 بالليل مفتح، الساعة ب10 وبعدها ما مفتح. طبعا البارحة فاكت، شنو فاكت؟ يوم تعلس صارت فكة مال زواجل، خوش صارت فكة مال زواجل واليوم على اساس يرجع. هاي الحمر كلها. طبعا هاي الشعلة هاي الجديدة فاتح اشكالها. ثاني شي اثنين شو اسمه طيناهن، لان واحد ما ادري شو بيه مريض، الثاني ما يطير، طيناهن لصاحبي. اي شباب، طبعا انقطع التصوير، رجعنا لكم. طبعا هاي الزواريات طرف واحد جاهز وجهن بهاي الخانة، وهاي الزواجل طرف واحد عندهم فرخات. طبعا طول كله ميت من الجوع. عندنا الفحلة اللي هنا، عندنا فحلة اثنين حولناهن هناك ذاك البرج، وبقت عندنا مسكية وزاجدة وزبيري فحل وزبيرية طيرة. وشباب لالاج الصغير راح، ما ادري انا طيرته الصبح شو هذا بعد ما اجى، خوش ما ادري بعد يجي ما يجي والله ما ادري. خوش هسه خلينا نفرقكم على الابراج. طبعا هذا المسرح هسه تقولون وين وديت المسرح؟ هذا المسرح. خليته هنا المسرح احسن، لان هناك الطيور من العب لها تخاف تحط. اولى من هاي السالفة. خلنا نطب لكم برج الحمر بالبداية، نبدي شوي شوي. طبعا برج الحمر، طبعا ذول التورست توهم طبقوا. والله عندنا شوي المضرق مالته بيفالون، وين بيفالون همين من وجهه. هذا اخوه طبعا باكستاني مو غرابي. خوش هذا اثنينات. وخلوا راويكم ذني سوري، ما لا اي سوري هسه بين عندي صدق سوري. يقولون شلون بهاي الطمغة شذرة، مو سوري شذري، شذري. وهذا شنو؟ شذري عيون سود، وهذا رماني عيون سود. ما بيهن ولا فالولة ذنب. الرمان والسوري ما بيهن ولا فالولة. ليش؟ تلاحقت لهم بالغاز. هذا الغاز بطل، الترسة شوية غاز وش اسمه والزرفة، وتخلي أي مكان عندك على. شوف أنا خال واحد هنا، خال واحد هنا، خال واحد بال شو اسمه بالخانة. عندنا هنا بالصناديق مال طماطة، هذا واحد جاي لمعيش راح يبيضهن، وهذا هنا سلخ عليه صار هواي. عندنا هنا الخانة كل شي ما بيها جديد، بس فرخات صغار. ظن تشوفون فرخات حتى طالعات صغار بعدين كلش. هذا البطل الغاز. هاي هنا فحل وطيرة، شو وقت حيزوج المال. وهسه هاي الحمر. خلي نروح لكم ذاك البرج. هذا اللي قلت لكم عليه. شو اسمه، فحل مشجر، وهذا وصل لنا البارحة. ها وصل لنا البارحة. خوش شباب، شلون وصل؟ انا اقول لكم شلون وصل. طير الحمر شو هذا قبل جاك طالب نص الحمور، نشخ طب خبط. قلت شنو ابو لك بيصبر، قلت هذا رجع. خوش ها. وما عندي الماي طبعا، لسه طين ماي، لان هذا البرج متروك صار له هواي، فما حط لهم ماي. طبعا انا اعذروني صوتي شلون ابغى واحد ضايج، بس لا شباب باردة ترى بالسطح كلش باردة. هاي وحدة، وثانيا مجرش، وثالثا توني قاعد. هذا الفيديو تحملوه شو ما كان. هاي التواكير شايفيها انتو طبعا، ذيك المرة سويناها. هاي طبعا عندي خشبة، هاي انا عصلقت خليت لها هاي الحديدة. هاي الحديدة طبعا سالفتها كلش حلوة، تجيب الخشبة تفوتها وتشتها ببرغل، تدقها من نابس مال ومن نابس. خوش شباب، خراويكم الزبيريات. نحبس الحمول ونطلع لكم بس الزبيريات. يلا ما يخالف، ها نحبس الحمول ونطلع لكم بس الزبيريات. طبعا جوعانات ديتانون مني اكل. اي شباب، طبعا هم انقطع التصوير وضجيت وطقت روحي وراح املص الزبيريات. لا كذا الشقة وياكم الواحد ب4000، املص روحي وما املص. زين شباب، دشناهن 6، راح اعوفن منه للظهر على هاي الحالة. خوش. هنا وصلنا لنهاية المقطع. لشاهد المقطع يلا اشتركوا بالقناة ما تخسر شي شباب، دعمونا بلايك.